الفيديو ديال اليوم كما كتشوفوا مسمنات بحشوه ميكس كيجيو زوينين ورائعين بعجينه اللي ساهله بدون تعقيدات، عجينه بالماء والملحه والدقيق وكتجي ناجحه. هانتوما بحال اللي عاملينهم بالورقه تبارك الله ديال بسطيله. هانتوما تقرميشه والتوراق ورقوا باش ما بغيتو الزبده ولا الزيت راها ناجحه. شوف تبارك الله كيفاش كتجي المسمنه ديالنا رائعه. تبعوا معنا الفيديو باش تشوفوا المقادير وطريقه التحضير اللي سهله وبسيطه وفي متناول الجميع وكيتحضروا في وقت اللي قياسي. بسم الله، السلام عليكم اخواتي، مرحبا بكم معنا في مطبخ حياه. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير وتكونوا كاملين ان شاء الله بصحه جيده. اليوم غنشارك معكم بسيطلات ولا مسمنات ميكس كيجيو رائعين وكيجيو مورقين وكيجيو لذاذين بزاف. كما كتشوفوا هنايا عندي 500 غرام ديال الدقيق، كنبداو بالعجينه هي الاولى وعملت واحد رشه ديال الملح. بالنسبه للماء اللي نعجنوا به يكون الماء دافي. القوام ديال العجين ديال المسمن العادي كيكون رطب وما كيكونش كيلتصق. انا نعملها في العجانه، الا بغيتو تخلطوها وكتخليوها كتسدلك بوحديتها، كيبقى الاختيار ديالكم. صافي ها العجين تسدلك، غنعملوها في هذا الاناء ونخليوها، ندهنوها شويه بالزيت من الفوق ونغطيوها وندوزو نحضروا الحشوه. بالنسبه للحشوه عندي هنا واحد البصله اللي كبيره وواحد جوج ضريسات ديال الثومه محكوكين وواحد جوج وريقات ديال الرند كيعطيو مذاق زوين في الحشوه. غنعمل الزيت، ما تعملوش بزاف، تقريبا واحد جوج معالق. عندي هنا زيت مخلطه ما بين النباتيه وزيت الزيتون، المهم اللي متوفر عندكم. ردها تشحر حتى تدبل البصله، عاد نضيف باقي المكونات. ملي كتبدا البصله كتدبل بحال هكذا عندي هنايا الدجاج وعندي هاد الكميه د الكفته. هاد البسيطلات المسمنات كيجيو مخلطين ما بين الكفته والدجاج. عندي تقريبا 100 غرام 100 غرام. كتعملوا الكميه اللي عندكم، ما تقيدوش بهاد الكميه هادي. كتصدق كميه اللي تبارك الله كثيره. راني مازال ما عامله لا ملحه لا حتى شي حاجه، غنخليهم يتشحروا مع البصله وهاد الوريقه الراد. عاد نضيف العطريه اللي عندي. النار اللي غنشحروا عليها تكون النار مرتفعه باش ما كيطلقناش الماء بزاف لا الكفته ولا الدجاج. هنا التوابل عندي الملح وعندي الخرقوم والابزار وسكنجبير والتحميره. الا كان عندكم العطريه ديال الدجاج كتعملوا غير العطريه الدجاج مع التحميره والملحه. انا عملت هكذا على حساب الاخوات، كلشي يعمل هذه الوصفه راها زوينه كتجي. هنا عندي الشعريه الشينوا اللي رطبتها في الماء سخون وكنخليوها كترطب، عاد كتقطروها في الشبكه باش نضيفوها. هنا عندي تقريبا واحد 100 غرام. راني قطعتها شويه بالمقص. هي كنخليوها كتشحر باش كتشرب هاد التوابل وكتجي لذيذه. هنا عندي واحد جوج معالق كبارين ديال الزيتون مقطع، واحد المعلقه ديال المعدنوس. هاد كميه الزيتون والمعدنوس كتبقى اختياريه. هنا عندي صلصه الصوجه، غنعمل هاد تقريبا واحد جوج معالق صغارين عامرين. دابا غنضيف واحد الكميه ديال الجبن، تقريبا واحد 50 غرام. اي جبن بغيتو، انا عملت هنا الجبن احمر كتجي معلكه زوينه هاد الحشوه. صافي كنطفيو عليها وكنبقاو نخلطو باش كيذوب داك الجبن وكنخليوها جانبا وكندوزو باش نفرقوا داك العجينه. من بعد ما خلينا الحشوه تبرد غنقسموا العجين لجوج كويرات. هانتوما تبارك الله
هاد العجينه بامكانكم تعجنوها في الصباح وتشكلوها حتى العشيه، ما فيها لا خميره لا والو، ما عندكم منين تخافوا. غنعمل هنا في واحد الصينيه، خليها ترتاح شويه، ندهنو شويه سطح العمل بالزيت. هنا عندي الزبده باش نورقو، كنعملو الزبده مزيان باش كتجي مورقه. وهنايا عندي الفينو كنطلقوه بالزيت وكنورقوه بالزبده صافي. كنبقاو نطلقوها حتى كترقاق مزيان. هانتوما كتشوفوا تبارك الله العجين، سرحوه مزيان باش تجيكم البسيطلات المسيمنات ديالكم يجيو مورقين وزوينين. دابا نرشو بالزبده تكون مذوبه. الا كانت حيوانيه خصكم حتى تحيدوا منها داك الحليب، المهم كانت نباتيه راه ما فيها لا حليب لا والو. بعد ما كدهنوا بالزبده مزيان رشوا هاد شويه الفينو، رشوا غير شويه. كنجيبوا هذه هي للنص، كنهزو حتى هذه هي للنص هكا. حاولوا ما تعملوهمش فوق بعضياتهم. كندهنوا بالزبده مزيان، كنرشوا بالفينو صافي. كنطيو هذه على هذه، كتحاولوا تبسطوها مزيان صافي. دابا غنقطعها تقريبا مربعات. هانتوما متقطعوش كبارين هكذا، راه باقيين نطلقوهم. صافي كنخليهم هنا جانبا باش يترخاو مزيان باش يجيونا ساهلين للتعمر. وكندوزو للكره الاخرى حتى هي كنطلقوها بنفس الطريقه. صافي كنطلقوها بنفس الطريقه. بعد ما قطعناهم اما تعملوهم في سيركل ولا شي غطايه، انا عملوا في غطايه. كندهنوا شويه بالزيت. الحشوه ضروري كتكون بارده، كتعملوها في شي طبسيل كتفتحوها وصافي. كنهزو طريف من داك اللي عملنا، كتطلقوه مزيان. نعملها هنا في هاد الغطايه. نهزو معلقه ديال الحشوه وكنعملوها. حاولوا تعمروا هكا القنيتات. ما تطلقوش العجين هنا من الوسط باش ما تقطع لكمش. صافي كنجيبو بحال هكذا. كنطلقو مزيان. نعاود معكم واحده اخرى.
حنا كملنا التشكيل ديال المسمنات ديالنا. دابا غندخلوهم للفرن. الفرن كيكون سخون، درجه الحراره مرتفعه. ملي كنبغيو ندخلوهم كنخفضوا درجه الحراره وكنخليهم كيطيبوا على المهل حتى كيطيبوا مزيان من تحت. عاد كنشعلوا لهم باش كيتحمروا من فوق. كتحاولوا دهنوهم غير بشويه ديال الزيت وصافي. من بعد ما كنخرجوهم مباشره كنزينوهم. هنا عندي الجبن محكوك وعندي داك الخضر المجفف، راه كتباع عند اللي كيبيع مستلزمات ديال الحلويات، ومهم راه موجوده دابا. التزيين كيبقى اختياري، ولا تقدموه بحال هكذا. هما من بعد ما زيناهم ضروري كتعملوا لهم الجبن كيكونوا باقيين سخونين، ومثل مريقات ديال المعدنوس راه كيجيو بحال الورقه ديال البسطيله. ها نتوما كتشوفوا كيجيو رائعين وكيجيو زوينين. غنفتح لكم تشوفوا. ها نتوما العجين كما شفتوا غير الماء والملحه راها كافيه وكيجيو غزلان. ها نتوما شوفوا البسيطلات ديالنا كيجيو ولا مسمنات كيجيو رائعين. نتمنى هاد الوصفه تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها بدون تردد. وإلا كنتوا اول مره كتزوروا القناه اشتركوا معنا وضغطوا على الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. وبالنسبه للتوريق ورقوا اما بالزيت اما بالزبده، راها كتعطي نفس النتيجه وكيجيو زوينين بزاف. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تشجعونا باللايكات ديالكم وتبارطاجيو مع الاصدقاء. وصفه اللي ان شاء الله يا ربي تصلح لكم رمضان، لوليداتكم المدرسه، الكوتي ولا مع السوبه ولا حريره، راها رائعه وغير مكلفه. الى فيديو قادم ان شاء الله.